نعم، هذا ذكره الله عز وجل في سورة النور: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. فتوعد الله عز وجل من يحب شيوع الفاحشة، من يحب شيوع الفواحش في المجتمع. فإذا كان هذه عقوبة لمن يحب شيوعها، فكيف لمن يسعى إليها ويرتكبها، فيكون عذابه أشد. فهنا توعد الله عز وجل أن من يحبون شيوع الفاحشة في المجتمع بالعذاب الأليم في الدنيا والآخرة. وهذا يدل على أن المسلم يجب عليه أن ينكر الفاحشة وألا يحب شيوعها. وهذا أيضا ذكره الله عز وجل في معرض الإنكار على من يقذف المؤمنين، لأن قذف المؤمنين بالفواحش وقذفهم بالزنا وقذفهم بارتكاب هذه الفواحش فيه نوع من شيوع الفاحشة. إذا قذف المسلم غيره بأنه ارتكب الفاحشة وهو كاذب أو لم تكن البينة كافية، هذا نوع من شيوع الفاحشة في المجتمع. والمطلوب من المسلم أن يستر على أخيه المسلم، وألا يشيع الفاحشة في المجتمع، ولا يتحدث بها، وأن ينكرها بقلبه. نعم.